دابا غندخلوا لومبرونش لي سوزومبرونشمون. عندنا دو سوزومبرونشمون. قلنا بان كاين لومبرونشمون ديال لي اغنات اغناتوستوم اولا لي زاغنات، وكاين لومبرونشمون ديال لي غناتوستوم اولا لي غنات. بالنسبه لومبرونشمون ديال لي اغناتوستوم لي كاركتير اللي فيه هما هادو اللي غنقراو دابا. لو تيرم اغنات ou agnata. عفاك Oui. كنقولوا لي بوا كيلوتيرم، واش هادوك لي زانيمو اللي كتبدل لا تمبيراتور ديالهم على حسب لو ميليو اللي كيكونوا عايشين فيه؟ مزيان، تري بون كيستيون. مي مازال ما وصلناش لذاك باش نشرح هذا داكشي، علاش ما بغيتش نشرح دوك لي تيرم، ولكن ماشي مشكل نشرحوا لي بوا كيلو تيرم ولا ميو تيرم، ماشي مشكل، واخا ما بغيتش ندخل في هذا الموضوع. صافي حتى الابخي انا غير ياك صافي. مرحبا مرحبا. دونك نسالي او بوزي فوتر كيستيون وغنشرحوا كل كيستيون بوحدها، ماشي مشكل عادي. ما جينا هنايا غير باش نتعلم. Donc, le terme agnat ou agnata du grec a, donc le même définition que Taoud, désigne l'ensemble des vertébrés dépourvus de mâchoire, leur squelette cartilagineuse, leur corps allongé, sans nageoire paire ni des écailles, et la présence d'une seule narine médiane et de moins 6 paires de poches branchiales. Le sous-embranchement comporte deux classes, la classe des ostracodème ou la classe des cyclostomes. Donc, هنا عطا واحد لي كاركتير جينيرو ديال لومبرونشمون ديال لي زاغنات، ومن بعد غادي يعطي لي كاركتير جينيرو ديال كل كلاس وكل فامي في ديك الكلاس. لي فيرتيبري dépourvu de mâchoire. قلنا بان لاغناتوستوم dépourvu de mâchoire، ما عندوش لي مâchoire، ما عندوش الفك. لور سكوليت كارتيلاجينوز، دونك الهيكل العظمي ديالهم كونتيان دو كارتيلاج، دونك ما فيهش العظم، مازال كارتيلاج. لور كور الونجي، لور كور كيكون الونجي، دونك بحال نقول سيلندريك. الونجي وهي ليجي. sans nageoire. Oh. Désolé, صحابني غيمشي هادشي. Donc sans nageoire، ما عندوش لي ناجوار بيور، ما عندهمش لي ناجوار بير. كاين ناجوار ولكن ما كاينش لي ناجوار بيور. يعني كاين هنا كاين لي ناجوار بير وكاين لي ناجوار امبير. لي ناجوار بير هما فاش كيكون عندنا جوج ديال، مثلا نقول بحال مثلا نعطيك اكزومبل بيا، جي اون بير دو برا، عندي جوج، نقول اون بير دو برا، عندي جوج، وحده من هنا وحده من هنا، بير دو برا. ولكن الا مثلا عندي غير هاد اليد هادي وهادي ما كايناش، نقول ان بير برا ان بير. دونك كنقول اون بير دو دوا دو برا. ديزولي. ني دي زيكاي، ما عندهمش لي زيكاي، دونك الا ما كانش عنده لي زيكاي لو بو كيكون ني. اون فوا ما تسمع بان ما عندوش، ما كيغلفش لو بوني، هاد لو تيرم ديال لو بوني سافو دير بان ما مغلفش داك لابو، ما فيهش لي زيكاي، ما فيهش لي بوال، ما فيهش لي بلو، ما فيه حتى شي حاجه، نقي، ما كتغلفو حتى حاجه. اي لا بريزونس دون سول ناغان، عنده واحد لو ناغان ميديان. هذيك لا ناغان كتكون هنا عنده مثلا في الجبهه ديالو. لا ناغين هي ديك الحفره اللي كتكون عند لا بالين فاش كتبقى كتخرج على سطح الماء وكتخرج الماء من واحد الثقبه عندها في الراس، واحد لا كافيتي عندها في الراس، هذيك اللي كتسمى لا ناغين ميديان. اي دوسي عنده دو موان 6 بير دو بوش برونشيال، عنده 6 ديال لي بير برونشيال. فاش كنسمع بير نفس ليكزومبل، نفس ليكسبليكاسيون اللي عطيت في الناجوار. دونك عنده ومن هذا الشيء عنده لي دو كوتي، عنده 6 ديال لي بوش برونشيال في لو كوتي دورس، في لو كوتي غوش، اي 6 بير
6 بوش برونشيال في لو كوتي دغوات. دونك عنده 6 وعنده 6 من اليمين وعنده 6 من اليسار. هنا شرحنا لي كاركتير ديال هاد لومبرونشمون كامل، ولكن غادي نشوفوا شكون من خلال هاد الشرح. هذا الشرح شرحنا قلنا لومبرونشمون كامل، بمعنى ان هاد الشيء غادي نلقاوه عند واحد لي كلاس وما غنلقاوش عند دي كلاس اخرين. هنا هضرنا جينيرال، ولكن مازال غنهبطوا للخاص. لو سوزون برونشمون كومبورت دو كلاس. قلنا دو كلاس اللي هما الاوستراكوديم. الاوستراكوديم ماتوا، ما بقى حتى واحد فيهم حي، كلهم دابا حاليا دي فوسيل، كلهم مستحدثات، ما بقاوش، il n'existe pas، كلهم دابا مستحدثات. اي لا كلاس ديال السيكلوستوم. لا كلاس ديال السيكلوستوم هما دي سبيس اكطويل. يعني فاش نسمع لو تيرم دي سبيس اكطويل كنقول كنفهم بان هاد لي سبيس مازال عايشين، مازالين حيين لحد الان. représentées par deux familles. Donc les cyclostomes فيهم deux familles، فيهم la famille de الميكسين كتكون مارين، et les pétromyzonidae amphibiotiques reconnaissables par la morphologie de leur tête et en particulier de leur bouche. Donc les deux familles كيتعرفوا بلا مورفولوجي ديال لا تيت ديالهم او بار لا بوش ديالهم. هنا غادي نشوفوا في لا فامي ديال الميكسين غنشوفوا لا بوش كيفاش داير وغنشوفوا لا تيت كيفاش داير. دونك هادو لا كلاسيفيكاسيون باش داروا لهم كلاسيفيكاسيون باش حطوهم في لومبرونشمون ديال السيكلوستوم اعتمدوا على الهيئه، على لا فورم ديال الراس ديال لا تيت والهيئه ديال لا بوش ديالهم. داكشي باش حطوهم في لا كلاس ديال السيكلوستوم. دونك اي كلاسمون درناه كنكونوا كنتبازاو ولا كنعتمدوا على واحد لي كاركتير. هذه هي لا كلاسيفيكاسيون. دونك الكلاس ديال لي سيكلوستوم اللي هما دي اون غريك كيكلوس، اش كتعني واحد لو كتعني سيركل، استوما كتعني بوش. وسام عافاك. بوش سو فورم دان سيركل. وي Oui, posez votre question, monsieur. J'attends votre question. عافاك لو رول ديال لي مشواغ. الماكلة. باش كيدير الفك ديالك، الفك السفلي مع الفك العلوي اش كيدير؟ لا مشوار بحال بنادم. باش كيمضغ لي زاليمون داك التخربيق. باش كيمضغ لي زاليمون وباش كيهضر. لا نوتريسيون. Donc pour se nourrir. حيت هادو قلنا ما عندهمش المشوار، حيت ما كيعضوش، ما غاديش يبقى يعض. هو عنده لا بوسيبيليتي ديالو، قلنا عنده اصلا انه بارازيت، انه عنده فونتوز، عنده واحد لا فونتوز. ديك لا فونتوز علاش هو عنده فونتوز وغادي يحتاج الفك؟ ما يمكنش. لا فونتوز كتمص. فهمتي كيفاش لا فونتوز هي مثلا فاش كنمشيو كيتخنق لنا القادوس، كنجيبوا واحد اللعيبه كنقولوا لها ديك ما عقلتش شنو كيقولوا لها بالدارجه بالضروره، وكنبقاو نجبدوا. هي اللي كتكون عند لي زانيليد، هما ما عندهمش لا مشوار، عندهم لا فونتوز هي هذيك. دونك كتجي وكتبقى تجبد. فاش كيكون مخنوق لك واحد القادوس كدير هذيك اللعيبه وكتبقى تجبد. اون فوا كتجبد كيتسرح هذاك. دونك هذيك هي كنقولوا سوسي، كنجبد. هادو كيجبدوا الدم. مثلا فاش غتجي تلصق عليك على لابو ديالك، على الجلد ديالك، غتبقى تجبد الدم. دونك ما عندها ما دير بواحد الفك.
الفك انها غادي تمضغ، هي ما كتمضغش، هي كتجبد السم، الدم، كتسرط داك الدم غير الماء. دونك الماء واش كناكلوا الماء كنشربوه، ما كناكلوهش. دونك ما عنده ما يدير هو بواحد الفك. دونك هذا علاش قلنا دي بورفي ديال المشوار، حيت اصلا ما عنده ما يدير بمشوار، ما كيمضغش، هو هي كيمص، هي كيجبد الدم. فهمتي كيفاش الاخ شباب؟ وي فهمنا. وي فهمنا. مع مولا كيستيون، واش فهم ولا مشات له لا كونيكسيون؟ كنتسناك. مشى. دونك مشات له لا كونيكسيون، ماشي مشكل، خليته يرجع. دونك نكملوا لا كلاس دي سيكلوسبوم اللي هما contient un bouche sous forme d'un cercle. La bouche est une simple ouverture. La bouche est une simple ouverture ronde et sans mâchoire. ومازال كيشرح بان ما عندوش لا ماشوار، اصلا ما عنده ما يدير بها. ديجا حنا قلنا بانه عنده une venteuse. En effet, leur bouche ressemble plus à une venteuse. Donc هو كلشي عندكم هنايا راه شارح. plus à une venteuse irisée de petites dents ou au centre de laquelle s'ouvre une sorte d'entonnoir. La bouche et la cavité buccale occupée par une langue, elle aussi munie de dents. شنو قال لك دينا عندهم واحد لا فونتوز في الفم ديالهم فيها لي دون، فيها السنان، حيت باش كيشد ديك لا فونتوز فاش كتشد في لانيمال اوت ما كتحيدش منه، صافي كتشد وصافي بحال ديك كروشي، عنده ديك لي دون بحال ديك كروشي، بحال السنان ديال القرش اولا ديال لو سيربون كيكونوا دايرين مكروشين، كيكونوا عيوج باش انه غير كيشدوا فيك ما كيبغوش يتحيدوا.